معانا اخونا، تعرف بنفسك. عمر من سوريا، عايش بمصر 2.5 وصار لي تقريبا حوالي السنتين جاي على السويد. عمر، انت حكيت لي قصة صغيرة من قصة صغيرة من تجربتك، من لما اللي جذبني اكثر شيء دخلتك على مصر. ما بدنا نحكي قبل مصر شو الوضع تبعك، شو حياتك الطبيعية الشخصية. بدنا نحكي من لما اجيتوا على مصر، كيف دخلتوا على مصر. هاي الشيء اللي جذبني. انا القصة ما سمعتها منك كلياتها، بس حابب اسمعها. يا ريت تحكي لي اياها، انا ما راح اقاطعك كثير، هيك تعودوا علي المشاهدين. تماما عم علي. خلال رحلتي فوتي على مصر كنت بالسودان، فتت تهريب. لما طلعنا بالسيارة أنا وعائلتي 6 أشخاص، معي أخين معاقين ذوي احتياجات خاصة ما بيمشوا. وصلنا تقريبا قبل الحدود المصرية ب4-5 ساعات. نزلونا من السيارة، قال هلا بيجي شخص ثاني بياخذنا، ومو بهذا الحكي بالليل، اول الليل. تمام اخي عمر، الشخص اللي ركبته معه بالسياره مشان المشاهد يفهم، الشخص اللي ركبته معه بالسياره جنسيته شو هي؟ سوداني. الجنسيه سوداني. يعني انتم دخلتوا مصر عن طريق السودان؟ تماما. تهريب؟ ايه تمام، كفي. بعد ما نزلنا من السياره قال بده يحكي تليفون يشوف الشخص الثاني وين. راح بعد عنا لمسافه ما عاد شفناه بالعين. تقريبا استنينا 2-3 يبلش الضوء يطلع. هذا الحكي بالصحراء؟ طبعا بالصحراء، بين ما لنا شايفين شيء قدامنا. المنطقة شو اسم المنطقة اللي دخلتوا منها اخي عمر؟ المنطقة بالضبط ما بعرف، بس بتوقع البحر، منطقة البحر الأحمر أو أبو رماد. تمام، انتم جايين عن طريق سفاجة؟ أيوه تمام، طريق سفاجة. تمام. تمام. ايه تفضل. بعد تقريبا 3 ساعات، طبعا كان مو لوحدنا بالسيارة، كان معنا حوالي 18 شخص معنا نحن طبعا. تقسمنا مجموعتين من الشباب، وانه في معنا كمان نسوان واطفال. نعم. والاطفال تعبت، والنسوان تعبت، ما عاد حسنت تمشي اكثر بالجهة اللي قلنا انه امشوا فيها. تمام. رحنا دورنا كثير، ما لقينا شيء. بعد تقريبا طلعت الشمس، ضلينا بالشمس حوالي 6 ساعات وتحت بالصحراء تحت الشمس. هذا بأنه شهر، بأنه سنة وبأنه شهر؟ هذا الحكي بسنة 2017. 2017 تقريبا، بتوقع بشهر الخامس، بعز الصيف. تماما. تمام. بعد ما فقدنا الامل للاسف، ما عاد لقينا شيء. طبعا الشنات اللي معنا، الاكل، الثياب، كل شيء حاملينه بشكل عام كبيناه. ومشان الطفلين اللي معنا، مشان اخواتي حاملينهم، هن ما بيحسنوا يمشوا، حاملينهم وماشيين بالصحراء. وطبعا عمي ابو علي الصحراء رمل، صحيح الواحد لما بحط رجله بتغرز. غير حم الشمس، بالزبط. نار الشمس كمان، نار الرمل، موضوع. وشايل اطفالكم، اخواتك الاحتياجات خاصة. تماما. شيء محزن الصراحة، بس خلينا نسمع القصة. تقريبا صارت الساعة حوالي 12 الظهر، كان ماضي حوالي 7-8 ساعات على الانتظار. بالصدفة راحوا 3-4 أشخاص من المجموعة شيتنا، راحوا بجهة ما رحنا فيها. شيتنا أشخاص جماعتنا، بخصونا مشان نوضح نعم. راحوا لبعد جبل كنا شايفينه بالعين، مسافة بس بعيدة. بعد تقريبا 2 ساعات ما عاد العين إنه تشوفهم، رجعوا عم يأشروا لنا، بس الإشارة إنه نهرب أو نيجي لعندهم مو واضحة، لأنه ضمن الفترة اللي عم نستنى فيها اجوا كمان شبه بقطاعين الطرق. سودانية كمان الجنسية. نظرتهم كانت نظرة شر، ومعهم شيء هيك مثل تمام سلاح ابيض او شيء. تمام. بس اخي عمر، مشان نوضح نقطة، طبعا احنا ما عم نجرح باخواننا السودانيين ابدا، هم على الراس والعين اخواتنا السودانيين، ما بيفرقوا شيء عن اخواننا المصريين. ساعدوا السوريين ووقفوا مع السوريين، وكل الجزيل والشكر لهم. تفضل اخي عمر. تماما عم ابو علي. الحمد لله مضت على خير، رب العالمين تلطف فينا، معنا نسوان واطفال ضلوا مكملين طريقهم. بعد ما وصلوا الشباب عم يقولوا لنا انه التقوا بنقطة حدود الجيش المصري. تقريبا ما في 10 دقائق عم ابو علي شفنا من نفس جهة الجبل اللي كانوا جايين منه، الحمد لله
الجيش المصري فات بسياره. دخل عليكم الجيش المصري؟ طبعا فات على الحدود السودانيه. تمام. ما كنا هيك عم ننتظر. اعتقد القصه هون صارت اجمل. نعم. اجوا والله وطالعونا بالسياره، جايبيننا كانوا معهم مي، حملوا الاولاد، ساعدونا نحن نطلع بالسياره، وصلونا على القطعه عندهم على الحدود. ما طلبوا منا ولا طلبوا اسم ولا وثيقه ولا حي الله شيء عم ابو علي، بس اعطونا مي واكل، وتقريبا قعدونا بظل ولا وثائق ولا كذا. بس انا عارفين انه انتم سوريين. ايه عرفوا اكيد بيعرفوا من لهجتكم مثلا او تمام تمام. بس انه مثلا هويه او جواز ابدا ما طلبوا شيء بالمره من حي ولا شخص تمام. فينا. اول ما التقوا فيكم شو كانت بس حدا فيه شيء سالوكم؟ طبعا حدا فيه شيء، حدا مثلا عقرب قارصه، في حدا صاير له شيء حيه مثلا شغله هيك يعني. اول سؤال لكم يطمنوا عنكم اول شيء، ويعطوا العالم. حدا كلبشكم؟ حدا لا. وجه لكم اهانه؟ لا حدا لا. نفس الموقف اللي حصل معي لما دخلت على مصر عن طريق السلوم. تفضل. قعدونا عمي ابو علي تقريبا حوالي يعني للمسويات، كانت هي عبين ما اجوا اخذونا كان الساعه 12 واحدة الظهر تقريبا، لحتى ما غابت الشمس يعني اخر النهار لحتى اجوا. حلو. سلموا علينا، طمنونا نحن وين، قالوا لنا انتم بالقطعه الجيش المصري، اطمنوا. وبعدين عاد الامور الروتينيه، جوازات السفر، الوثيقه اللي معكم، مشان يعني نعرف نمشي لكم اموركم، مشان انه نعرف شو نحكي كيف نتصرف. يعني اخذوكم على حجز بسفاجه؟ لا ما اخذونا. ما اخذوكم على حجز؟ لا هذا عمي ابو علي هذا اللي اخذونا مركز مثلا. هن حولونا من القطعه، مشان نفهم بس معلش احنا واحده يعني. تماما. ايه. اخذونا من قطعه الجيش المصري على الحدود. ايه. اخذونا بتوقع القطعه اللي تابعه لهم. يعني تمام قطعه عسكريه او شيء. ايه تمام. اقرب نقطه لهم مشان يقدموا لكم المساعدات الاولويه. تماما. اخذونا بباص النقل العسكري. تمام. اخذونا على القطعه تقريبا كمان 4-5 ساعات لحتى وصلنا. اول ما وصلنا عم ابو علي فوتونا على يعني مثل مهجع يعني غرف هيك، غرف قعدونا احنا الكل طبعا. تمام. النسوان لحال مشان الخصوصيه، والرجال حطونا لحال. جيد. طبعا هذا نحن طرحنا هذا الشيء وهن لبوه. تمام. النسوان لحال. جيد. مع الاطفال. جيد. انه كان في رفع. يعني ما رفضوا لكم طلب؟ لا. تمام. بالنسبه لاخواتك الحالات الخاصه يعني، هلا كثير ناس بدها تسال انه هدول شو وضعهم كمان؟ وضعهم يعني لما دخلتوا مثلا حطوكم بهذه الغرفه، كيف الوضع كان يعني بالنسبه لهم؟ هلا هن بحاجه شغلات خاصه لهم مثلا، لانه مقعدين وعلى كراسي متحركه، وهن ما كان في معكم كراسي. يعني اكثر شيء حاولوا يساعدوا فيه يعني حسب استطاعتهم، انه بس يامنوا لهم مثلا دواء، مسكنات مثلا للالام، لقعده الصحراء، مثلا الركبه. نعم. للالام السياره حاولوا يجيبوا مسكنات اكثر من هيك. ما كان في. طبعا هالموضوع بده مشفى وبده كذا، بس هن قدروا يعني يساعدوكم اكيد قدر المستطاع يعني. شيء مشرف يا جماعه عن جد يعني. تفضل. بعديها عم ابو علي بتنا ليلتين بالقطعه. باول ليله جابوا لنا اكل يعني اكل عادي يعني. تمام. من قريبه. تمام. ثاني يوم اجى بتوقع المسؤول عن القطعه. تمام. الضابط مثلا او شيء. ما بعرف رتبه بالضبط. تمام. وقتها كمان طمنا انه هلا هن الاوراق قدموا لنا طلب، وهلا بدهم يحولونا ياخذونا على الشرطه مشان ناخذ الاقامه النظاميه. جيد. مشان نكون داخلين مصر قانونيا. انتم دخلتوا تهريب يعني. احتجزوكم، عم يضبطوا لكم الاوراق مشان تصيروا انتم موجودين بمصر على طريقه قانونيه. 100% عم. وصلت الفكره. بثاني ليله عم يبقى علي ذبحوا لنا عجل. اي والله. ذبحوا لنا عجل، وقالوا لنا اذا بتحبوا انتم تجوا تطبخوه. وفعلا يعني وقتها ان النسوان هي فاتت على المطبخ، فضوا لنا المطبخ تماما، ولا حتى عسكري يمرق. انا الصراحه ماني مستغرب يعني، ما عندي استغراب ابدا، لاني عشت بمصر وبعرف جدعنه اخواتنا المصريين. تمام. بس ان شاء الله يعني الفيديو اللي بيشوفوه الناس اللي دائما بتجرح بمصر، فبتعرفوا انتم شو هدف فيديوهاتي. اللي متابعني اكيد بيعرف شو هدف فيديوهاتي. تفضل اخي عمر. بعد ما مضوا اليومين عم ابو علي نقلونا كمان باص على منطقه سفاجه، تابعه بتوقع لمحافظه الغردقه. تمام. سجن سفاجه المركزي. نعم. حولونا هون، انتقلنا من الجيش للشرطه. تمام. هي الفتره والله كانت طويله شوي يعني، مو هي ايام تقريبا شهر. اجراءات بتمشي فعلا، هي شوي اجراءات الروتينيه بتطول شوي بمصر. وقتها قدموا لنا على الهجره. هي كل فتره. تمام. رحنا على